عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 693 وهي عن الوسوسة في العصر المملوكي. في بداية العصر المملوكي اشتهر بالوسوسة الشيخ شهاب الدين الصعيدي بالإسكندرية، وكان متوفى 659. قيل عنه أنه كان شديد الوسواس، ونفس الحكاية مع الشيخ ابن الطحان 735 الذي كان يتوسوس في الوضوء والغسل. هو شيخ مشهور جدا من العصر المملوكي، الشيخ تقي الدين ابن دقيق العيد، متوفى 702 هجرية. كان يقولون عنه كانت له وقائع عجيبة في الوسوسة في الطهارة، وما ذكروهاش عشان خاطر الراجل كان راجل محترم في عصره يعني، فمش حبوا يعني يتندرون عليه. الحقيقة أن التصوف تسيد في العصر المملوكي، وقلنا يعني كان زمان في العصر العباسي، يعني من عهد المتوكل وما بعده، كان الحنابلة يضطهدون الصوفية ويضطهدون الشيعة ويضطهدون كذا وكذا، وخربوا العراق. ولنا كتاب اسمه الحنبلية أم الوهابية وتدمير العراق في العصر العباسي الثاني. والأمور اختلفت بقى، أصبح الحكام اللي جايين وكلهم طبعا يعني أتراك وأجانب، مش عايزين واحد صوفي يقول لهم اعمل، واحد سني يقول لهم اعملوا وسووا امر بالمعروف والنهي عن المنكر، هم عايزين واحد بقى صوفي يرقص لهم ويسمع ويطيع وياخدوا فلوس وبتاع الى اخره. فاستراحوا للتصوف، وبالتالي ازدادت يعني سلطة التصوف بدءا من العصر المملوكي. وبازدياد سلطة التصوف الجماعة السنية الموجودين ردا على هذا، الصوفية كانوا يتهاونون في الصلاة وفي الطهارة، فأصبح الجماعة السنيون وخاصة الحنابلة يتفننون في الوسوسة، أو أصابهم مرض الوسوسة. وبعدين يعني حتى ابتدوا يدافعوا عن هذا، يعني ابتدوا يدافعوا عن الوسوسة كأنها أحد أعمدة الدين، وكانت لهم حجة في الدفاع عنها، إلا لغاية أن واحد مصلح على نسق ابن الجوزي، اللي هو ابن القيم الجوزية، له كتاب طبعا في إغاثة اللهفان في مكائد الشيطان، عملوا على النسق الكتاب بتاع ابن الجوزي اللي هو تلبيس إبليس، وتصدى بقى للجماعة الموسوسين ودفاعهم عن الوسوسة، وكتب في ذلك يعني تفصيلا رائعا لا مجال للاستعراضه. لكن هو بسرعة كده يقول لك يصف حركاتهم فيقول هؤلاء يغسل أحدهم عضوه غسلا يشاهده بصر، يعني يغسل ايده كده ويبص ويكبر ويقرأ بلسانه بحيث تسمعه أذناه ويعلمه قلبه، بل يعلمه غير منه ويتيقنه، ثم يشك هل فعل ذلك أم لا. ويقول لك ابن القيم الجوزي وحكى لي من أثق به عن موسوس عظيم رأيته أنه يكرر عقد النية مرارا عديدة فيشق على المأمومين مشقة كبيرة. يعني واحد إمام بيصلي وبعدين يجي إنه نويت أن أصلي الظهر، ومعلش يقول لك لا نويت أن أصلي الظهر، عشان يقول لك نويت أن أصلي الظهر، والناس وراه طبعا يعني قرفوا منه يعني. فعرض له أن حلف بالطلاق أنه لا يزيد على تلك المرة، فلم يدعه إبليس حتى زاد. يعني راح اقسم بالطلاق، والله ما بعد كده ما هوسوس وهقولها مره واحده، ما عرفش. ففرق بينه وبين امرته فاصابه ذلك غم شديد، واقام متفرقين دهرا طويل. يعني لو الراجل طلق الوليه عشان خاطر انه لم يستطع ان يعني ايه ان يفي بيمينه. ويقول لك برضه ابن القيم الجوزية في كتابه يعني إغاثة اللهفان وبلغني عن آخر أنه كان شديد التنطع في التلفظ بالنية والتقعر في ذلك، فاشتد به التنطع والتقعر يوما إلى أن قال أصلي مرارا صلاة كذا وكذا وكذا، أراد أن أقول ده فأعجم الداء وقال أذاء، مش يقول لك يعني أصلي أداء كذا، قال لك أصلي أذاء كذا. فقطع رجل بجانب الصلاة وقال له قال له ولرسول الله ومات وجماعة المسلمين، يعني أنت الأذى بتاعك ده أنت بتأذي ربنا والملائكة وجماعة المسلمين.
وقال لي إنسان منهم قد عجزت عن قول السلام عليكم فقلت له قل مثل ما قلت الآن وقد استرحت. يعني بقول لابن الجوزي، ابن القيم الجوزية، بقول أنا مش عارف أقول في الصلاة السلام عليكم. أنا طب ما أنت بتقولها دلوقتي قدامي وبقولها وأنت بتصلي. ويقول لك ابن القيم الجوزية: ومن أصناف الوسواس ما يفسد الصلاة من ستكرر بعض الكلمة كقولهم في اتحاد التاحي التاحي، وفي السلام الس، وفي التكبير أكبر ونحو ذلك. فهذا الظاهر بطلان الصلاة به، وربما كان إماما فأفسد صلاة المأمومين. ده ما يقوله ابن القيم الجوزية في كتابه إغاثة اللهفان في الاعتراض على الموسوسين في الصلاة وفي الطهارة. ابن عطاء السكندري كان في الأصل فقيها ثم تصوف وصاحب بقى أبا العباس المرسي، وأصبح من أعلام الطريقة الشاذلية. وهو ما كان فقيه قبل ما يتصوف كان مريضا بالوسواس، فلما تصوف بقى ترك الوسواس، فقال له شيخه: إن كنت لا تترك الوسوسة فلا تعد تأتينا. يعني قصدي كنت هتقعد تتوسوس هنا في الصلاة وتعمل كده مش هتجينا. يقول ابن عطاء: فشق ذلك علي وقطع الوسواس عني. بعد كده بقى في عصر العثماني الموضوع الوسوسة أصبح يعني شيء لا يصدق. وبقى هنخش بقى مع ما قاله الشعراني اللي هو متوفى حدود 972 على ما أتذكر، وأدرك العصر المملوكي وبعدين صار في العصر العثماني إماما للصوفية وإماما للفقهاء. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونرجوكم عن صدق قرآنكم في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.